Hello les copines, j'espère que vous allez bien. Contente de vous retrouver dans une nouvelle vidéo. La vidéo Talium, c'est un vlog ou une journée avec moi. Donc je vais partager avec vous la journée. Moi j'adore ce genre de vidéo. C'est le même cas pour vous. Donc on recommande keep watching la vidéo jusqu'à la fin. Alors pour moi, ma journée commence comme tout le monde. Alors je commence par ma toilette, je brosse les dents et je lave mon visage avec la brosse de silicone manuelle. اللي عجبتني بزاف مع لو جel nettoyant هذا تاني اللي هضرت عليه plusieurs fois على انستغرام سي مون بريفيري avant كنت نستعمل هذيك لابغوس الخضراء تاع اوريفلام ابري ولات توجعني شويه في وجهي باسكو لي بوال تاعها شغل ولاو حروشه دونك جي شونجي هذه تاع سيليكون مانيوال وروعه عجبتني ابري جي هيدرات مون فيزاج بيان سور حاجه تري امبورطونت بهاد لا كريم هيدراتونت. Et puis voilà, ma toilette est terminée. بعد نروح je range ma chambre, نفتح الطاقة bien sûr, et je change mon pyjama, je mets un parfum ou la déodorant ou لازم que je change mon pyjama donc je déteste نقعد بالبيجاما تاعي je traîne هكاك نحس روحي مازالني راقدة. Alors هنايا رحت لا cuisine, j'ai préparé mon petit déj donc هنا اليوم درت حاجة simple un jus d'orange. À chaque fois واش ندير من داك جو من داك ياغورت من داك قهوة حليب من داك قهوة كحلة دونك سا ديبون المورال سا ديبون اسكو عندي الوقت ولا نكون مزروبة وسا ديبون شي يكون عندي في الدار. دونك فوالا رحت ديت مون بتي داج في شامبر شربتو هكايا بعقلي ترانكيل اي ان ميم طون كونيكتيت شويه في الانستغرام باش نشوف واش كاين جديد اي تو جو بونس كو كوم تو الموند وضربت طلع على مون بلانر نشوف اسكو عندي حاجه امبورطونت بور اجوردي. الوغ كملت لو بتي داج ورحت بور الماكياج بديت بليدغاتاسيون تاع الفيزاج بلا كريم نيفيا ابري جي ابليكي هاد لو فون دو تاع اللي يعجبني بزاف مع لونتي سيغ نتاع مايبيلين je l'ai appliqué بالبيوتي بلندر. pour les yeux j'ai utilisé هاد لا باليت تاع فلورمار وهادي تاع بيوتي سيتي دونك وحده ايريزي تاع فلورمار جايه ايريزي بدي كولور مانيفيك لهاد لا سيزون والاخرى دي كولور مات باش نديرهم في voilà في الكرو تاع العين. après j'ai utilisé le corbacil مع الغسيل j'ai hydraté mes lèvres et j'ai appliqué هذاك لوغال ولي بلوش تاع فلورمار. دونك فوالا مكياج خفيف ظريف لبست وخرجت. هنايا كنت راجعه للدار جست على ما كوبين جافي عفايس هكا نشريهم وعفايس اغيغلي دونك درت كلش ودخلت للدار. هنا الحال كان بدا يتبدل شويه بدات تطيح البروده دونك فوالا هنا كي دخلت للدار بدلت حوايجي بيان سور والحاجه الاولى اللي نحب نديرها كي ندخل للدار سي دو ديماكيي دونك نصيب بالراحه كي نديماكيي pour me démaquiller j'utilise هذاك لو لي تاع نيفيا اللي جاي بزاف هايل باسكو يديماكيي en même temps ما ينشفش لابو ويرطبها ماشي كيما دوطخ ديماكيون دونك هذاك يعجبني بزاف. نغسل مون فيزاج بلاك بلو جيل تاعي ومن بعد نعاود له بلا كريم نيتوايونت تاني تاع نيفيا باسكو ترطب بزاف لو فيزاج دونك تعجبني. Et bien sûr, je hydrate le visage. هنا j'ai pris ma douche parce que درت la marche اليوم تاع 1 heure. Du coup عرقت حاشاكم. Donc لازم عليا ندوش. Après رحت تكسلت بيان روبوزيت. شربت قهوة تاع العشية قصرت شوية مع ماما ومن بعد بديت نوجد العشاء باسكو هنا j'avais envie تاع de manger des salés هكايا مع une soupe. Alors نط نوجد voilà les salés تاعي. Je vais partager avec vous la recette. Alors كما قلت لكم je partage avec vous la recette. Donc j'ai commencé بالaubergine الكورجيت قطعتهم هكا دي رونديل حطيتهم في البانينوز يتشواو هكذا باش ما نكسرش راسي وما نعياش كامل دونك شويتهم عليز. وهنا كنت شويت فلفل حلو نقيتو قطعتو فوالا وكانوا لي ليغوم الاخرين تاني تشواويتو دونك فوالا. ابري رحت بديت نوجد في لاباط دونك لاباط هذه نديروها بالسميد. انا جو بريفير لي سالي بالسميد خير نتاع الفارينه
دونك بور لي ميزور انا عيني ميزاني درت فوالا هكذايا سميد ومعاهم الخميره ليفور بولونجير ليفور شيميك اي دو سكر بيان سور اي الملح وزدت لهم فوالا كما قلت لكم لا ليفور شيميك باش يجي خفيف وزدت لهم زريره على باز هي دابيتود نديرها بلي زيرب دو بروفانس مي مالوغوزمون هنايا ما كانوش عندي دونك درت سانوج في لاباط وحبه حلاوه فوالا زريره اللي يكونوا عندكم خلطتهم كيف كيف زدت لهم كاس تاع زيت كاس غير ربع اي بديت نلم في لاباط تاعي بالماء دافئ هي لازم يكون لو تياد دونك عجنتهم هكذايا بعد خليتهم لاباط جي ليسي لاباط reposer pendant بالك واحد 45 مينوت هكاك باسكو الحال بارد دونك ما خمرتليش تمتم اي فوالا هنايا رحت جي كومونسي بريباري البولي تاعي كنت غسلته بيان سور بالخل والملح ونحيت له هذاك العظم وهذاك كنت عارفوا هذاك الجلد ديتو اي رحيته ودرت له لي زيبيس دونك درت له دو بوافرون نوار درت له دو سول درت له دو لاي اون بودر درت له كركم درت له زنجبيل bien sûr les gingembre aussi وانتوما تقدروا ديروا لي زيبيس اللي تحبوا ولا تنقصوا لي زيبيس اللي ما تحبوش ابري درتهم دي بول صغار وقليتهم ا بتي فو دونك فوالا لا بات تاعي بعد ما خمرت فوالا هنا كانت ماما وجدت لي لا صوص طوماط فوالا صوص طوماط كلاسيك هنا هذا البولي تاعي بعد ما طاب وهذيك الخضره هنا الفلفل الحلو مشوي وهنايا الباذنجان والقرعه اوسي مشويين وزدت معاهم لي زوليف خضر وكحل جو فرomage غابي معدنوس جون دوف باش ندهنوا لي بور تاع لاباط اي الساندويتش دونك فوالا هنايا لاباط تاعي كنت درتهم هكذا دي بول صغار وزنتهم باش يجوني كامل قد وزنتهم 50 غرام فوالا كيفاش جاوني ابري بديت نخدم في لاباط تاعي خدمتها فوق سميد باش يجو هكا شويه كروستيون اي تو دونك بور لا فورم كيما راكم تشوفوا فتحتهم غير في الوسط وجي ليسي لي بور تاعهم هكذاك شغل طالعين فوالا بعد حطيتهم في سنيوه وتقبتهم بالفرشيطه غير في الوسط كيما قلت لكم لي بور نخليهم هكذاك طالعين اي كما كتشوفوا الزريعات البسباسه يتبان هذاك ساندويتش ايتو alors pour la base هنايا درت جو فرomage غابي صوص طوماط لي بور درتهم بالبيض والقهوه باش تروح لهم الريحه درت هنايا لي زانغريديون ديالي اللي كانوا عندي لوبرجين كورجيت بوافرون هذاك مشوي زيتون هذاك لو بولي جو فرomage غابي معدنوس وزدت لهم ما توش بيرسونيل اللي هي تاع حبه هذاك سانوج بلوتو سانوج فوالا نحب نرشهم من الفوق يجو شابين او ميم طون يمد بالنا بون سي ما تحبوهش ما تقدروش تقدروا بلوتو ما ديروش هنايا درت زوج كبار بلا ميم فاصون وشنو درتهم كبار خبيزات كبار وكسرت عليهم البيض دونك بلي ميم زانغريديون اي بي فوالا لو ريزولتا كاين اللي درتهم بالطون وكاين اللي درتهم بالبولي دونك فوالا مع اون سوب اي سيتي ترو بون puis voilà simple et bon هنا من بعد تعشينا بيان سور ودرت لا فيسيل العاده بتاع شاك سوار سي لازم هنايا دخلت لفراشي جي بروسي مي دون دخلت لفراشي ضربت طلع على البلانر تاعي درت كتبت فيه واش لازم ندير غدوه اي قريت اذكار المساء ديالي وبيان سور رطبت oui الترطيب لازم في الشتاء حاجه très importante pour le visage pour mes pieds et pour mes lèvres parce que ينشفوا بزاف هنايا تكسلت devant mon PC devant ma série préférée du moment et puis voilà دونك لا فيديو تاع اليوم خلصت لي نقول لكم تلاقاو في لا فيديو الجايه سي عجبكم لا فيديو تاع اليوم قولوا لي هيا سلام